السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ اليوم جيت عند الاخت ديالي نعيمه، نقدم انا وياها واحد الاكلة عربيه، ورق عنب محشي والخضر محشيه. ها انتم البنات، عندنا هنايا القرعة كنخويوها من الداخل. عندنا هنايا الدنجال. الا كان البنات متوفر عندكم داك الدنجال الصغير، من الاحسن ديروا الدنجال الصغير، انا ما لقيتوش متوفر عندي. عندنا هنايا البطاطا البنات، البطاطا حتى هي كنحاولوا نخويوها من الداخل. شفتوا الخضر ها هي كلها كاينه هنا. عندنا البنات هذا الشبت، قبطه صغيرة ديال الشبت. البنات اللي ما كيعرفوش الشبت هو هذا، هذاك الربيع ديال البسباس هو اللي كيقولوا ليه الشبت. عندنا هنايا البنات قبطه صغيرة ديال المعدنوس حتى هو مفروم. عندنا هنايا 4 البصلات مفرومين. هنايا البنات ديك الحشو ديال القرعة قطعناها هنايا، حتى غادي نخلطوا بها الحشو ونعمروا بها. ما ديروش البنات الداخل ديال الدنجال لانه كيكحل لينا المرقه. عندنا هنايا شوية تاع الفول، شوية النعناع مقطع، 4 الكفتة البنات، تكون الكفتة ديال الغنمي باش تعطينا داك الليدم في ورق عنب. عندنا هنايا الكرافس، هادو الكرافس يابسين، الا كان عندكم الكرافس الاخر قطعوه حتى هو هكا. هنا 2 كيسان تاع الروز مغسولين، الروز العادي البنات ماشي بسماتي، غير العادي، غسلوه على هذا الشكل. عندنا 4 المطيشات محكوكين، 2 معالق كبار المطيشه تاع الحك. هنا 4 الفصوص تاع الثوم. عندنا البصل حتى هو كنحشيو. ها نتوما البنات ملي تشدوا البصله قسموها هكا، فلحوها وديروها في الماء طايب واحد 3 دقائق، غتوليكم على هذا الشكل، كتحل غير بوحدها ورق هكا. عندنا البنات هنايا هذا هو ورق عنب، ورق عنب كنحشيو هكا، غادي نوريكم الطريقة من بعد. البنات اللي ما موفرش عندها ورق عنب المعلب، اللي عنده شي داليه ولا هذيك كرم هذاك الوراق ديالها يديرهم في الماء الطايب، يخوي عليهم الماء الطايب ويصفيهم. هنا البنات عندنا الفلفله الحارة كنديروها غير من الفوق. عندنا البنات هذا السلك، كيقولوا لي في المغرب السلك، هذا الورق ديالو غادي نحشيوهم، وهادو كنفرشوهم في قاع الطنجره. ندوز البنات للتوابل. عندنا 2 معالق صغار ديال الكاري، اللي ما متوفرش عنده البنات ماشي مشكل. 2 معالق البزار، 2 معالق الفلفل الاحمر، عندنا 2 معالق ديال 7 بهارات حتى هو الا ما كانش موفر ماشي مشكل. عندنا البنات هنايا الملح على حسب الذوق. هنا عندنا هذه الملحة الحامضه البنات، هذه الملحة الحامضه اللي كتكون محمضه هي اللي كتعطينا النسمه ديال الحموضة تاع ورق عنب. اللي ما متوفرش البنات عنده هاد الملح ديال الليمون الحامض يعصر 2 ليمونات. هنا الطنجره كنفرشوا لها بطاطا دوائر. يلا البنات على بركة الله، هانتوما غادي نبداو مع الاخت نعيمه. بالمناسبة البنات راه كاع البنات كيسولوا عليك. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كيسلموا عليك. ها هي نعيمه، شكرا. شفتوا ها هي دارت هنايا معدنوس، زادت الشبت، البصل، غنزيدوا عليه هذا البصل المفروم، النعناع، غتزيد النعناع، غنزيدو عليه الحشو اللي ديال القرعة اللي خوينا من الوسط قطعناه. كنخلطوا البنات كلشي هذا الشيء. كنزيدو عليه الروز، كنزيدو مطيشه محكوكه البنات، ربع حبات ديال المطيشه كما ذكرنا في المقادير. نخلطوا الجميع. هانتوما البنات زدنا الكفته. هاد الاكلة البنات كتجي رائعة زوينة وصحيه. فيها صحية وفيها كل شيء، فيها كل شيء، فيها الخضروات، فيها كل شيء. نحطوا هذاك. كنزيدوا البنات هذاك الكرافس يابس، الا ما كانش متوفر ديروا الكرافس العادي ماشي مشكل. هذا ملي كيكون البنات مجفف كيكون عاطي الريحة اكثر. كنزيدوا 4 الفصوص الثوم. قربوا هنا باش يبان الاخوات. كنزيدوا المطيشه معلبه، معجون طماطم. كنخلطوا البنات كلشي، شفتوا كلشي كيتخلط على هذا الشكل مع الكفتة. العطريه دابا، العطريه، الملحة. هانتوما البنات كتزيدوا الملحة وعلى حسب الذوق، الملحة لكم الاختيار في ذوق الملح. كنزيدوا البزار، 7 بهارات، كاري. الكاري ما عندوش الكاري هذا، اللي ما عندوش الكاري ماشي ضروري البنات، غير تبلوها يكون التوابل على نص كاس الزيت، نص كاس الزيت البنات. هذا البنات كنفرشوه في الطنجره. نتوما البنات من بعد ما شدينا هاد الطنجره فرشنا فيها البطاطا كما قلت لكم، درنا هاد الاعواد السلك فرشناهم هنا. هذيك واحد البصيله شاطت درناها تما. هانتوما غادي نبداو نعمرو. كنلاه لاله نعيمه. كنعمرو الحشوه ديالنا هيدا البصله اللي منا وكنلويوها، ساهله ماشي صعيبة هيدا، وكتحطوها في الطنجره. شفتي كنستفو كلشي هنايا، كلشي كنستفو، نسبقوا البصله هي الاولى، نسبقوا البصل هي الاول. شفتوا كيفاش وكنلويوها هي البنات كتلفها نعيمه. شفتوا كيفاش كتلفها، كتجي هكا كتلفها وكتحطها في الطنجره ديالنا. من بعد نوريوكم ورق عنب. ورق العنب ساهل. شفتوا البنات كيفاش كتلفها. كنتمنى تكون الطريقة وصلاتكم. وكنحطوها هكا في الطنجره، الصورة واضحة. ما تزيروش يدكم باش ما تجيش مشدودة. قلت لكم ما تزيروش باش ما تجيش شوية مشدودة. تبارك الله على لاله نعومة. كنستمروا في اللفت، كنبقاو مستمرين هكا. ولا من بعد البنات غادي نديروا القرعة. شفتوا كنعمروهم، تعمروها جيتا الفوق باش ما كتخواش، ما تخواش. تقدروا تشدوها بشوية ديال ورق العنب هكا، هذا الفكرة يعني، تحطوها هكا باش ديك الحشوه هذا الا بغيتو. شفتوا ما تعمروهاش بزاف منين تكون كطيب باش هذيك الحشوه ما تخرجش ليكم. شفتوا هانتوما ندور لكم. شفتوا كتبقاو تحطوا شوية بصل، ورق عنب، قرعه، ونعمروا الطنجره كامله. غادي نعمروها كاملة ونوريكم كيفاش غنديروا عاوتاني. هانتوما البنات، شفتوا كيفاش كيجي. كديروا البصله وديروا ورق عنب، وغادي نرشوا الفول نرشوه هنا الفوق. شفتوا شحال الفول انا ما ندير؟ قسموا على جوج. هذيك الكمية اللي عطيناكم ديال الفول قسموها على جوج، رشوا شوية دابا. والسلق غديريه دابا؟ لا، السلق حتى الاخر ونفرشوا به في الاخر. شفتوا هذا عاوتاني غادي نديروا طبقه واحدة اخرى ديال القرعة معمره والدنجال وورق عنب. شفتوا انا نتوما حشينا هاد الدنجال. من الاحسن البنات كما قلت لكم قبيلة، الا لقيتو الدنجال صغير خذوه. شفتوا هذا كيفاش كيجي شوية في الحشو كبير، كيهز ها البطاطا حتى هي عمرنا وكنغطيوها بورق عنب. شفتوا ما تعمروهاش بزاف وغطيوها سمحوا لي البنات، معايا كنصور بها. والقرعه ديالنا شفتوا حتى هي كنعمروها. وغادي نديروا دابا التفريشه ديال هذاك اوراق السلق اللي قلنا لكم حتى هما. شفتوا هانتوما ورق السلق غادي نستفوهم حتى هما فوق هادشي اللي درنا ورق عنب والبصل. يعني البنات كتجي هاد الاكلة رائعة، كيسميوها العراقيين ظلمه، يعني كتجي جد رائعة زوينة. يلا البنات من بعد عاوتاني نوريكم المرحلة الاخيرة ان شاء الله. هانتوما البنات من بعد ما فرشنا الفرشة الاولى تاع البصل وورق عنب ودرنا الفول، عاوتاني درنا هانتوما الدنجال، البطاطا، القرعة. شفتوا عاوتاني نديروا الفول، عاوتاني نرشوا الفول من الفوق. وحنا البنات زدنا واحد الفلفلات اللي بغى اختياري، بغيتو تزيدوا تعمروا حتى الفلفله حتى هي تزيدوها اختيارية، بغيتو ما بغيتوش ماشي مشكل. ديري الفول نعيمه يدير لكم الفول من الفوق. شفتوا كتستفوا كل حاجة وزيروا، حاولوا تزيروا ما بين الحاجة والحاجة، تحطوها مزيره. وغادي ديروا داك الجذور ديال السلك، كيقولوا لي السلك والسلق ياكي السلك. شفتوا ها نتوما البنات كتفرشوا عليها من الفوق. كنتمنى تكون لكم البنات الصورة واضحة ان شاء الله. اللي بغى الفلفله يديرها، اللي بغى الفلفله يديرها من الفوق. ها نتوما غير وحده، غير وحده صافي. ها نتوما ديروا الفلفل الحار. زيدي هذه الفلفله، هذه الفلفله هاد الفلفله غير زدنا كان نزيدوها نشوفوا كيفاش الطعم عاوتاني. اللي بغى يديرها البنات يديرها، ما بغاش يديرها زيديها، زيدي هذيك الوحدة ناعمة ماشي مشكل، ديروا لها بلاصة. اللي عنده طنجره عادية يدير في شي طنجره هكا، اي طنجره كاين شي مشكل، اي طنجره، اي طنجره ماشي حيت ما كنسدوش، ما تسديش عليها نعيمه، غير كتسدي المغطايه صافي. ماشي كيفاش كيطيبوها، ما غاديش دير صافي. شنو ديري فوق منها؟ هما البنات من بعد ما عفوا درنا السلق غادي نزيدو شوية تاع الزيت. شحال تقريبا نعيمه الزيت؟ شوية، شي ربع كاس، شي ربع كاس تاع الزيت. شفتوا البنات هانتوما ربع كاس تاع الزيت، وزدنا معلقه، شحال معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك. هنايا معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك عامرة، كتخلطوها مع شوية تاع الماء وكتخويوها. مطيشه المعجونه شفتوا كتخويوها من الفوق. ودرنا معلقه كبيرة ديال الملحة تاع حامض الليمون، ليمون الحامض، تعمروها بالماء شي شويش، وغادي ديروا فيها تقريبا شي زلافه هكا الماء. ها نتوما شفتوا شي جوج كيسان هكا الماء، جوج كيسان ولا ثلاثة. 3 الكيسان الماء. نديرو فيها 3 الكيسان الماء. من بعد من بعد البنات صغير صغير ما يدخلش هذا في الكوكوط. من بعد البنات الا درتوها في طنجره الضغط، شوفوا شي طبسيل اللي غادي يجيكم على هاد الدائرة تاع الكوكوط. درتو في الكاميله، المهم نتوما على حسب فين درتو، شوفوا الطبسيل على قد الدائرة ديالكم. هانتوما شعلنا عليها الماء وخليناها جا الطبسيل. شفتوا هانتوما نعيمه دارت الطبسيل وبركات عليها مزيان البنات، شفتوا باش ديك الحشوه ما تخرجش. هانتوما عمرنا هاد الكاسرونه بالماء، شفتوا صافي تقلوها مزيان. صافي ما تخليوها واحد من تغلى ربع ساعه. منين البنات كتحطوها فوق البوطه كتشعلوا عليها 20 دقيقة هكاك، ملي تبدا تغلى نقصوا البوطه على نار هادئة وخليوها طيب. خليها 2 سوايع. 2 سوايع. ولا 2 ونص. كطيب على حساب الخضره، كطيب 2 سوايع على نار هادئه. نتمنى نكون وصلت لكم الفكرة هي هذيك، ونخليو الطنجره ديالنا البنات طيب ومن بعد نرجع لكم. يلا تهلاو في روسكم، من بعد نشوفوا النهاية ديال هاد الدولمه العراقيه. هانتوما البنات شوفوا ورق عنب ديالنا والخضر المحشي. هانتوما الدولمه العراقية دولمه. هانتوما شوفوا كيفاش جات. شفتوا من البنات كطيب، كتشدوا الطبسيل تحطوه فوق الطنجره وكتقلبوا. هانتوما كلشي طيب تبارك الله على لاله نعيمه. شفتوا كتجي غزاله ولذيذه البنات، جربوها ما غاديش تندموا عليها، يعني كتجي لذيذة. يلا البنات نخليكم، شكرا على المشاهدة وتهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. يلا مع السلامه، شكرا.